السلام عليكم المتابعين الاوفياء، نهار جديد وفيديو جديد معكم cuisine حفيظه. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد الحلوة كتجي احسن من رائع. ضروري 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 خصكم غادي تجربوها وديروها، غادي تعجبكم ان شاء الله. كنشكر جميع الدول العرب، جميع الجزائريين والتونسيين والمغاربة والريافه والمصريين، كل الجميع الدول العرب. وكنطلب منكم الدعم، جميع المتابعين والمتابعات غادي تدعموني، تطلعوا لي القناة باش غادي تشجعوني، وحتى حنا غادي نشجعوكم ان شاء الله بالوصفات، حيت رمضان راه في الابواب ان شاء الله، باش غادي نحضر معكم الوجبات ديال رمضان وشهيوات ان شاء الله. وغادي نقول لكم بسم الله ونتوكلوا الله. غادي نبداو بالزبده. عندي 100 غرام ديال الزبدة، وعندي 80 غرام ديال السكر سنيده. صافي. بعد ما درت السكر غادي نضيفو واحد الكاس علبة ديال الكاوكاو. كاوكاو غادي تكون مغربل، نديرو غير البودر، غير البودر فقط. وصافي اخوتي العزاز، غادي نبداو نعجنو الكاوكاو مع الزبدة ومع السكر. غادي نخليو حتى تذوب لينا السكر، غادي تذوب مع الزبدة، عاد نضيفو الدقيق. ملي غادي نضيفو الدقيق غادي نعجنو العجينة ديالنا. الى جاتنا العجينة كما بغينا هذه هي. الى جاتنا قاصحة ضروري خصها غادي نديرو واحد النصف الكاس ديال الزيت. الا بغيتو ما ديروش الزيت زيدوا الزبدة. انا درت 100 غرام، الا بغيتو اكثر يعني ديروا 150 ولا 160 غرام بلا ما ديروش الزيت، حيت انا درت 100 غرام باش غادي ندير، ممكن غادي نزيد الزيت. ودرت واحد البيضة كاملة، واحد البيضة غادي نحيدوه نديروه الصفر، والبيض غادي نخلوه للتزيين. تبعوا معايا اخوتي العزاز، حيت هاد الحلوة الا درتوها غادي تعجبكم. انا ما كنحطش لكم حاجة الا ما جات لي واعرة، كتجي رائعة. الا جات لي حاجة ماشي هادي والله ما نحطها لكم في القناة. وصافي البنات، غادي نبدا نخلط البيض مع الكاوكاو والزبده والسكر. وصافي غادي نبداو بسم الله، نديرو الدقيق ونعجنوا العجينة ديالنا بيدنا. صافي غادي نضيفو الدقيق. الدقيق عندي هنا 300 غرام، ما يعادل 3 الكيسان علبة، 3 الكيسان علبة. بسم الله. وصافي غادي نضيفو واحد الشاسيه ديال خميره الحلوة ديال 7 غرام، حيت ما درت السكر vanillé حيت فيه النكهات ديال الكاوكاو، درنا الكاوكاو بركة. الا ما درتوش كاكاو ممكن غادي ديروا واحد السكر vanillé. وصافي هذه هي. غادي نبداو نخلطوها هكا بيدنا. الا جاتنا العجينة قصحه ضروري خصك غادي نزيدو واحد النصف الكاس ديال الزيت. وصافي اخوتي العزاز، جاتني العجينة شوية قصحه، نضيف غير القليل، غير النص، ما وصلش النص ديال، ما وصل النص ديال الكاس ديال الزيت. وصافي غادي نبداو نعجنوها هكاك حتى تندمج لينا الزيت مع الدقيق. وصافي اخوتي، هذا الفيديو ديال اليوم، حيت ان شاء الله الابواب، رمضان راه في الابواب باذن الله تعالى. غادي نحط لكم الوصفات الجداد ان شاء الله، وشجعونا باش حتى حنا غادي نشجعكم بالوصفات الجديدين. ونضيفوا الى عندكم chocolat vermicelle ديروها، انا ما توفرتش عندي اليوم، درت غير الشوكولا عادية قطعتها بالموس ودرت طريفات الصغار، غادي نخلطوها مع العجينة. كيفاش اخوتي العزاز غادي نخلطوا الشوكولا، الا بغيتو الا ما بغيتوش غادي تستغناو عليها، ما ديروهاش عادي، ماشي ضروري غادي ديروها، ولكن غير كتجي يعني بنينه في الحلوة ديالنا. وهذا الشيء كاين اخوتي العزاز. وصافي درت الورقة الزبدة للطاوه ديالي، ولا ديروها غير دهنوها، ديروها شوية دقيق وبركة عليكم الا ما توفرش عندكم الورقة ديال الزبدة. وغادي نبداو نديرو الكويرات، نغطسوها في البيض ديال البيض ونعاودلوها في الكاوكاو. الكاوكاو ضروري تكون مغربل، ما تبقى فيها كاع داك البودر. وصافي غادي نبقى هكاك. وضروري الفرن ديالنا غادي يكون مشعول. انا عندي الفرن ديال الغاز مشعول من فوق ومن تحت. غادي نقصوا البوطه ونخليو الحلوة ديالنا غادي تطيب على خاطرها. الا عندكم الفرن ديال الضوء ديروها على 180 وخليوها غادي تطيب على خاطرها من فوق ومن تحت. وصافي غادي نبقاو نكوروا العجينة ديالنا هيدا ونغمسوها في البيض ونعاود لها في الكاوكاو. صافي اخوتي بعد ما طابت الحلوة ديالنا هي شوف كيف جات ما شاء الله. الا شهيتكم غادي تسمحوا ليا المسامحة الكريم، ولكن كتجي واحد الحلوة واعرة واعرة. كتجي الحلوة والله الا غادي تحمر لكم الوجه مع الضيوف ديالكم، مع عائلتكم، مع ولادكم. الا درتوها غادي تفرحوا الولاد ديالكم، كتجي احسن من رائع. هذه هي الحلوة ديالنا، شوفوا كيفاش جات مشقق وجات مهشيشه وجات واحد الحلوة يا سلام يا سلام. ضروري غادي تجربوها. وكنطلب منكم يا الاخوات جميع اللي كيسمع الفيديو ديالي ديري لي الدعم لقناتي. كنشكر جميع الجدود والقدماء اللي كيدخلوا لعندي، كنشكركم احسن شكر. تبعوا الفيديوهات ديالي، ديروا لي الدعم، كنشكركم احسن شكر. الا بغيتوا ان شاء الله شجعوني، ديروا لي الدعم باش غادي تطلع لي القناة ديالي ان شاء الله، وحتى انا غادي نشجع لكم بالوصفات. الفيديوهات قصارين غادي تلقاوهم في تيك توك ان شاء الله. حلت القناة ديالي في تيك توك، ملي غادي نحط لكم الفيديوهات في تيك توك غادي تدخلوا لليوتيوب غادي تلقاوه كامل في اليوتيوب. هذه هي الحلوة ديالي كيفاش جات، وغادي نقول لكم كنشكركم احسن شكر. غادي نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.